شغالين فين قبل كده؟ كنا بنشتغل احتال في البحر. بس ربنا افتكرنا بني ادمين ولا ايه؟ والله حاجه مش موجوده في العربيه يا ابو يوسف. يعني ايه؟ حاجه فين؟ احنا شغلتنا نجيبوا العربيه فيها ملناش فيه. عارفين البضاعه دي سعرها كام؟ عارفين بتاعت مين؟ بتاعت مستر دراج، يعني في خاموت. احنا اللي كنا هموت واحنا بنجيب العربيه، ويمكن اللي بعد ما بعتش. لا يا اخويا، اللي بعد يبقى حقنا يا احمد. لا ده عزرائيل هو اللي هيحكم. حاجه فين؟ ولا نزل السلاح على الاطلاق. الحاجه فين؟ ابو يوسف، العركه لو ابتدت هنزعله كلنا. هيفكوا التالت فين؟